الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو وما مراد المشتاقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. العباد كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو. لا حافظ ولا ناصر إلا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. ومن يملك السمع والأبصار لا إله إلا هو ومن يعلم السر والجهر لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي لا إله إلا هو. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريبة والحاكم رب جليل. ويقول آدم سفي الله نفسي نفسي ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي ويقول داود خليفة الله نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول رسولنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أمتي أمتي ويقول الجبار لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله وحده لا شريك له صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده الذي قال في خطبة حجته الأخيرة إني قد تركت فيكم كتاب الله إن اعتصمتم به فلن تضلوا بعده. وعلى آله أهل بيته المطهرات المكرمات البررة خديجة وعائشة وحفصة وأم حبيبة وسودة وزينب بنت خزيمة وزينب بنت جحش وجويرية وأم سلمة وسفية وميمونة وريحانة ومارية. وعلى خلفائه الستة من الصحابة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والحسن ومعاوية وعلى عميه المكرمين العباس وأسد الله وأسد رسوله سيد الشهداء حمزة وعلى بناته المكرمات زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة وعلى كل أولاد بناته علي بن أبي العاص قاسم وعلى أمامة بنت أبي العاص قاسم وعلى عبد الله بن عثمان والحسن والحسين بن علي المرتضى رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم القيامة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم